يا ابطال، رجعنا لكم تحدي جديد، واليوم التحدي منبار، بناء على طلب المتابعين. ذيش المرة منبار وباچة، قالوا هالمرة نريد المنبار بدون تقلاط. بدون تقلاط. طبعا قليت انا من عده للجهاز، شوفوا هنا، بس التحدي خلينا بدون تقلاط. سهمكم العافية، ويلا حبايبي خلوا like. أنا أحب هاي، لا. ما تحب الخبز؟ هاي. okay، like ومشاركة ويا الاصدقاء حبايبي. احنا نسميه منبار، انتم شو تسمونه بمحافظتكم او بدولتكم؟ زين، هذا العراق فاز كأس آسيا، معناته يقدر يسوي بال World Cup. أول لازم نسوي إيه. تاكلين من هذا شمس؟ هذا هم. لازم ليمون. ها، انت تاكلين من هذا؟ عادي. ما جبت لكم ما شفت. اي هسه يعطوك، بس تقعد. هاي المنبار. مسلسل. لا يمه، هالمرة يموت. يلا. لا، ما بي. لا، ما بي. ها ديكي تجرب هذا، ما عليك بيه، هي بس وحده حطينا. يلا. آدم لا. ليش؟ جرب جرب، ما بي. جرب، بسم الله. باوع ويا الخبز هيجي، wow. تريد ماعون؟ والله كلش طيب. وين تخليه؟ هم؟ يلا خليه هنا، okay. وين تلهون حنوش؟ دنيا، هذا هم يراد له حموضه. ها، طبعا من سوى هذا المنبار؟ سوته الحجية ام جاسم البارحة الليل كله سهرانة بالبث المباشر على التيك توك تسوي منبار. الف رحمه على والديك. العافية. والله لا يكثر من امثالك. امين. المتابعين قاموا يقولون الله لا يكثر من امثالك حتى تبقين النسخة الاصلية. انت فعلا نسخه اصلية، اشكرك كلش هواي. أنا. افضل الطعم خاتم من عنبر. ذيك المرة لان بالبرغل. اكو ناس ما تحبه، ليش؟ ما اعرف والله. ليش برايكم؟ حنوش هذا اللي ما يحب الباچة يحب المنبار. قام يحبها، ياكلها. ايه، حنوش، شلون الطعم؟ زي حار لك. هايس لو حار شاف؟ حار. يعني. حار شو؟ قلت هاي. قال اسفين حنوش، والله ما كان قصدي. يعني يحب هاي المقلايه. ايه، بس شلونه؟ يا بس soup مالته صاير يموت. اي. وال soup انصبغ صار اصفر، ليش؟ اللي يعرف ليش يكتب لنا بالتعليقات. اريد. ادم. يا رب الحمد. شوف الباب. طيبة. والله طيب، شو تقول للمتابعين؟ يخبل ويجنن، مو لو يمه يجنن. يما لما تجنن. تجنن. اي. لو يلا. جايبين كماشه. أريد. ماشي. اي، حتى نشيل بيها. ماكو داعي. شوف الخبز هذا خليته على الحواف، هاي خطه حتى هيك. أخوك. اخذ بابا، هاك، نفس الشيء، هاك. لا، اخترت ايش اسمه فتشة. وانا هم. كنا ناخذ فاميليا. wow. هاك. ما ابي يا حبيبي، تمن هذا تمن، والله والله تمن يا بابا. ها. okay، يلا قرنفل، يلا هاي خطوة اللي هاي بيها من هاي. كل شيء وكلاش بيها. wow، ها دومي. مامي. والله يا دومي لو مرة واحدة تاكل تتعلم وتشوفها شلون طيبة، مو دنيا؟ خليه هنا حتى ما يوقع عليك. طبعا مو كل المكان يسوونها هاي طيبة. طبعا. بس عند ماما. والله. سووها بيضة. هاي كانت مرة أكلتها بس ما حبيتها. أحس إنها هي معانا سورية. اي عافية، كانت الكبه طيبة مالتهم. اي. هم كانوا مسوين هذا هم؟ اي بس انا عجبني، قلت لماما تسوي منه ترى. لا، أنا ما حبيتها مريم. بس ما ماما اطيب. عم بقى عندي. والله. والله. وما ظل بعد حشو؟ لا بقى غير يوم اسوي. نعم. بس والله كلش طيب بالله. ايش قد جبتي حتى هالقد سوا؟ جبنا كيلو. جبنا كيلو، اي بس ايش قصر؟ بركة، ها؟ هواية اي. وما تشوف مسويهن شدات صغار، هو لازم تاخذ شدة واحدة. تاخذين شده، اي مو تاخذين كيلو. احنا ما نعرف نشتري هيك شوية شوية. يا يما شلون الحموضة نزلت هنا. عشان اياكم. بالعافية. شو مقطمهن احنا. انت شنو هاي الاكلة؟ يعصر ليمون على الخبز وياكل. cute. طبعا ادم حباب no. ايه. ليش شو مسوي ادم؟ no حبيب قلبي، ايش سوى بيه؟ انا احبك هواي، انت ايش قد تحبني؟ خمسة شوية خمسة. قليل. 10. ادم احسب من 1 ل10. بالالماني. هاي ايش قد؟ قدام الكاميرا ما ادري ليش. يسوي روحه كل شيء ما يعرف. اليوم تدرون شو راح اجيب لانه؟ ها. ها؟ لا. راح اجيب الهاي ما تزلج على الثلج. عندنا. وننزل انا وياها هنا ونلعب down، ايه نروح down نلعب. غوتة، ايه. انت تجي ويانا؟ اذا تجي ويانا لازم تحسب من 1 ل10. نعم. انت عرفت تحسب من 1 ل10؟ 1 2 3 4. نعم. شو بالله احسب؟ ما ينضحك عليه هذا الولد. اي لعد ما تروح ويانا انت. Down. دنيا ادم ما يروح down. لازم تحسب. انه هسه تجي نقول لها حسبي من 1 ل10. هسه بس تجي امن تحسب تعرف. بس اللي يعرف يحسب ينزلونه بالثلج. Down. احسب بالله من 1 ل10. 1 2 شو بالله؟ يابا انا تنقت والله العظيم. هسه تجي انه تضرب بالخمسة. اي. انه هي بلاديه هيك. انت تحب الثريد. انه وارد امريكي بس شنو؟ مصدرينها للعراق. قول الحمد لله. لا عيب. عيب. يلا احسب. تدرين حتى يوم ما يجنن ما يعرف يقول؟ ليش عود؟ واحد. والله قول. واحد. البارحة سويت البارحة. باخة. سويت الباخة. حمام حمام. سويت بالحمام. ايفون. 1 2. يلا هسه احسب. قول. هسه. 1 2 3 4 شو بالله؟ 5 6 7 8 9 10. ما يعرف ما يعرف. يلا. ما يعرف. زين 1 2 3 4. لا هاي ايش بيها عينه وين متعور؟ من صار له يومين ماشي. هاي وين؟ من البيت. نام بالبيت لو بالروضة؟ يقول انه ما ادري حنوش. هنوش. انت مبين نعسان. لعد. اني الحمد لله والشكر. دنيا نن. ادم هم نين. محمد نين. بابا نين. رفع ايده، عرفته نعسان يجي ينام. لا. اي. لا. بعد تريدين؟ لا. شو تباوع؟ حبايب كتبوا لنا بالتعليقات شنو رايكم بهاي الاكلة، وانتم تحبونها لو ما تحبونها، وحتى اذا واحد ما يحبها بس يجربها تجربه ويشوفها طيبة لو مو طيبة، بس لا تاكلها عند كل واحد، لا اكلوها يم ناس مختصة، احنا المختص ما شاء الله موجود عندنا بالبيت. تخبل وتجنن والله. سهمكم العافية حبايب قلبي، انتظرونا التحدي الجاي، بس لا تنسون ها مشاركة، شجعوني عمي، ترى البارحة ساعتين قاعدة اني بس احشي بالمطبخ. اي عمي اي. زين، والطبخ مالته 40 دقيقة، وهسه التحضير همتين نص وما ساعة. ماكلين من الصبح لهسه. اي والله، فريد تشجيع حبايب، حماس حماس على مود يصير لي واهس من اشوف الفيديو باول يوم عبر 100,000 وبي 10,000، اكثر من 10,000 like، انا راح اتحمس باكر واطبخ لكم جدر جديد. شفتوا ذيك الايام شلون اكو فيديوهات ضربت إي، عندنا سريعة، وصعدن؟ سريعة. سوينا وراهن قبل فيديوهات، كان عندكم تفاعل قوي هالمرة، بس عندنا فيديو المسح. اي والله. والله حرامات، تحدي تعبت كامل. عليه ومال دولمه ومحمد ما حافظ عليه، اي والله مسحته ما ادري انمسح. وما رجع. اي والله. يلا شو السالفة؟ فعوضناكم اليوم بهذا التحدي، وان شاء الله التحدي الجاي يكون اقوى. إن شاء حبكم الله. كومات، مع السلامة. bye bye.